السلام عليكم البنات. اليوم راح نوريكم او تشاركوا معايا هذه الطلبيه اللي جاتني نهار اليوم، وهي عبارة على عمود اللي كنت نتسنى فيه من امازون. هذا العمود اللي يساعدنا باش نديرو به التصوير كما راكم تشوفوا فيه. انا راح نوريكم اليوم هذا العمود اللي الناس اللي راح يبداو يديروا على اليوتيوب. انا واحدة منهم هذو البنات، لان انا راني مبتدئة على اليوتيوب، وهذا العمود اللي حيساعدنا بزاف في التصوير. هذا راح يخليك ديري الوصفات تاوعك وتكوني توري فيهم بكل سهولة. انا شحال من خطره نكون نحب نصور اي حاجة، في نفس الوقت نحب نشد هذيك الحاجة تجيني صعيبة. هذا هو راح يسهل لنا كامل هذيك الامور. الثمن تاع هذا العمود انا شريته ب 12 اورو، هما قبل كان ب 18 ودوكا راه في يعني راه داير له تخفيضات هنايا، يعني فرصة باش اي وحده حباتو تشريه. ودوك نوري لكم كيفاش نثبتوه على الطاولة وكيفاش ايضا نصوروه به. نقدروا نثبتوه هنايا في ال potager، ولا تقدري ثاني ديريه على الطاولة كما راه يبان لكم. بالنسبة لهذا العمود تقدري تطوليه اكثر، حبيتي تخليه هكذاك لان الطول تاعو راه 90 سنتيم، يعني هنا تقدري ثاني تدوريه ثاني يجيك بسهولة كي تكوني تدوري فيه تعوجيه يعني كيما حبيتي. وايضا هنايا ثاني الموبيل تاعك او ال portable تاعك تحركيه ثاني، تحبي تطلعيه تحبي تهبطيه تحبي تدوريه ثاني يجيك ساهل بزاف. بالنسبة للعمود، بالنسبة للمثبت لتحت كما راكم تشوفوا ثاني يشدو مليح مليح، ما يتحركلكش كامل في الطاولة تاعك. نتمنى ان شاء الله كل وحده مبتدئة عجبها تشريه، لان الثمن تاعو ماراش غالي وثاني يساعدك بالبزاف. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. اذا كان عجبكم هذا الفيديو ما تنسوناش ب like وتبارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء تاعكم، ونتلاقاو في فرصة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.